اكو عالم هواية بيه شمتانين، لكن هيج عالم شرد حاجيها لو ما بايدن مشاها بالتزوير وراس فيانكا كا ما وصل ليها. اسمع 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 اسمع، لو ما بايدن مشاها بالتزوير وراس فيانكا كا ما وصل ليها. أبالا أتنازل عن الرئاسة بساع، ارفع الدعوة عليه وراح امشيها. انا المالكي الاصل فرع تكساس، من ياخذها يقدر حتى ننطيها. انا المالكي الاصل فرع تكساس، من ياخذها يقدر حتى ننطيها. ومنك بايدن الا خذان حقوق وداعة شرف مرتل ينحلف بيها. تقفص على واحد عنده صالة قمار ولك حتى المسودن ما يسويها. تقفص على واحد عنده صالة قمار ولك حتى المسودن ما يسويها. أنا أعرف منو ساعدك بالتزوير، حكومة العراق بعد ماضيها يوقفون الرواتب خاطر يدعموك حتى تخسر وانت تفوز تاليها. ولك انا خلوسي وهاي الكلاوات ما تمشي على غير روح مشيها. باكر بالمحاكم نلتقانا وياك واخذ هالرئاسة الزورت بيها. اليوم نغيم نمطر حالوبة. ونمطر حالوبة.